السلام عليكم خوتي، كي راكم دايرين؟ لاباس؟ سمحونا طولنا عليكم، والله غير الظروف و ça y est، mais والله العظيم لا توحشتكم بزاف. المهم abonner، دير كلش comme sempre كيما موالف. رانا طالعين واحد الجبل الباغاساري هذا سموه، ريحوا معنا خاوتي ودوك نوريكم بيلباو desde arriba من الفوق كاع. راكم تشوفوا خاوتي ما بقاناش بزاف باش نحطوا l'auto في ال parc، mais يبقى لنا واحد الساعة، ساعة وربع، حتى ساعة ونص à savoir باش نوصلوا كاع للقمة. المهم خاوتي هذا جبل واحد اخر سموه الباغاساري، هذا هو الباغاساري، جبل واعر. دوك شنو نوري لكم parking l'auto كيما شفنا غاديك parking l'auto، واحد ال parc صغير parqué فيه الواطا، un aparcamiento de coches y luego subís andando casi una horita. Luego os enseño, está muy chulo, muy bonito. خاوتي هنا كاين واحد الباب صغير، ما تخلعوش الا وصلتو هنايا ولا حاجه، هذا الباب الصغير هذا الدم راه بيدخل normal. Ahí está abierto, ¿eh? No asustáis. ¿Veis? Y subir. Ahí. رانا ماشيين ومازال ما وصلناش. صار 4 كيلو بقات لنا. ها هو هذا الطريق الجديدة، وهنا شهم يقولوا camino viejo، هذه قديمة، الطريقة القديمة تطلع مع هذا الدروج هذا. صاي ما بقالناش بزاف شاشرو خاوتي خواتاتي، ما بقالناش بزاف، الى الامام الى الامام، سير سير. البقرة طلعت الجبل وحنا رانا ننهجو. هذا مشي بقرة، هذه toro، اسم toro، no es vaca toro. هاي حاجي هنا torero طروات هنا في الجبل، واحد راه عيان ماشي جاري مورانا واحد من في كل طلعات دايرين هادو باش في المشتى ما يحملش الجبل، ما يحملش، غادي يخمو يخمو. يلا ما بقى والو، 2 كيلو شي حاجة. صاي رانا وصلنا، رانا نوصلو، ما بقاش بزاف. واش الشمس بدات تبان. رانا لحقنا، حققت الحلم تاعي. Oh, es un deseo, la verdad. درت واحد الجهد باش جيت هنايا، والله لا بلاصة روعه بزاف. المهم الناس اللي راهم في بيلباو يجوا هنايا دوك نشوفوا. راني ننهج، عييت بزاف. ويا بلاصة كي دايرة، والله لا بلاصة واعرة. ان شاء الله هنا visita panorámica، نروحو نشوفو النظرة الواعرة من الفوق كيما شفتو la vista una vista panorámica. نطلع اليوم تشوف كلش، تشوف كلش من الفوق. كاين هنا حتى الكراسة كيما راكم تشوفوا مورايا، راك تشوف كاين كراسة وتتريح. راهي نطلعو حنا الفوق، ها راهي نزيدو نقدمو واحد شوية ونشوفو هادي la vista، هادي النظرة الواعرة. حتى هنا وصلنا كاع الفوق في أعلى قمة. والله لهاد النظرة هادي نحلم بها من شي 11 عام ولا 12 عام، نحلم بهاد النظرة. مازال نزيد نطلع فوق هاديك. Hermanos y hermanas، راكم تشوفوا هنايا شارة تحتي. شوف وين راني، والله لا راني مع السحاب. شوف والله اللي ما شافش هاد البلاصة راه في بيلباو وما شافش هاد البلاصة ما شاف والو. Si no habéis venido aquí y no has visto este sitio, esta punta de Pagasarri, no habéis visto nada. والله لا روعة ما شاء الله، والله العظيم لا. شوف راني مع السحاب، راني مع السحاب juste. بالك كنت طيحش حتى بالك ما طيحش عليا. كما راكم تشوفوا على حسب الحجر الصحي كلش. شوف عندكم جيت هنا ريحت، شوف عندكم الترين هنايا. خواتي وخواتاتي، هذا كملوا ال vlog تاع اليوم. والله العظيم الا اللي ما جاش هنا، اللي راه في بيلباو واللي ما جاش هنا ضيع زعما تاع بصح. نظرة شابة وكلش، والله روعة. الحمد لله كم بخير و abonnez كلش، الحمد لله كم بخير. السلام عليكم، يعطيكم الصحة.